هل خل سل مل زل قل عل لل بل عل هم كم هم ثم لم حم يم كم عم كم من إن عن كن عن ين أن هن أن نف يف تف مف كف يس تس إس مس مس باع يا تع نع مع هل خل سل مل زل قل عل لل بل عل هم كم هم ثم لم حم يم كم عم كم من إن عن كن عن ين أن هن أن نف يف تف مف كف يس تس إس مس مس باع يا تع نع مع بل من أم أن إذ من قل هم وإذ ومن فقل فهم لكم ومن بهم أولم منه منهم تلك مريم بعضهم الملك الحمد أنعمت
بل من أم أن إذ من قل هم وإذ ومن فقل فهم لكم ومن بهم أولم منهم تلك مريم بعضهم الملك الحمد أنعمت